يمكن من أغرب الحاجات اللي دايما ما بنبقاش فاهمينها خالص هو الهيلينج، التشافي من العلاقات العاطفية تحديدا. يوم ببقى كويس ويوم ببقى تعبان، يوم بحس ان انا اصلا عرفت اعيش من غيره، ويوم تاني اقوم من النوم احس ان وجعي لسه طازة. يعني انا لسه اكني متسابه امبارح، رغم الكلام ممكن يبقى شهرين او 3. فكرة التشافي مش سهلة، لان ناس كتيرة لما بنزل فيديوهات عن التشافي او ازاي انك تتقبل الطرف اللي مشي من حياتك يقولي الكلام مش سهل. ومعاك حق فعلا، الكلام مش سهل، لكن احنا ليه بنفتكر ان الرحلة دي شقة بس، او رحلة مثلا رحلة وجع بس؟ ليه مش قادرين نبص على الناحية التانية ان التشافي ده بيعلمك حاجات كتيرة قوي عن نفسك انت ما كنتش تعرفها؟ انت متخيل انك كنت مدخل حد حياتك بتهتم بيه اكتر ما بتهتم بنفسك، فالشخص ده ما بقاش موجود، فبقى كل تركيزك على نفسك. فانت متخيل ان الرحلة بتاعت التشافي دي انت اول حاجة بقيت تعملها ان انت بقيت تبص لنفسك بصة مختلفة، حتى لو if انت مش حاسس بده. رقم 2 ان انت بقيت تفهم يعني ايه وجع، يعني فاهم يعني إيه ان انا اقوم يوم كويس ويوم لسه طازه، لسه وجعي طازه اكني لسه متساب امبارح. بقيت قافش نفسك، بقيت عارف تعبر هو في ايه بالظبط. رقم 3 ان وعيت يعني ايه شخص عابر في حياتك. العابر ده بيبقى ليه مهمة، هو ما بيبقاش عارف ان هو داخل حياتك بمهمة. بس العابرون في حياتنا عاملين زي بالظبط الارزاق اللي بتتقسم على البشر. كل واحد من العابرين دول بيبقى ليه مهمة ليك انت تحديدا، لا هو بيبقى عارفها ولا انت بتبقى عارف اصلا ان انت هتشوفه ولا انك هتقابله بالصدفة. بس مجرد خروجه من حياتك هي رسالة خلاص خلصت. فانت المفروض بتاخد الرحلة دي مع نفسك علشان تفهم يعني ايه تشافي، يعني ايه جرح محتاج يتشافى جوايا، يعني ايه الشخص ده جاي لي بمهمة والمهمة خلصت النهاردة، يعني ايه انا كنت محتاج الشخص ده يظهر قبل ما يظهر اصلا في حياتي عشان انا كنت غرقان وهو اللي جاي مديني ايده، او انت كنت محتاج تتعلم حاجة في حياتك انت مش واعي ليها وهو جه كالمعلم ليك والدرس بتاعه خلص ومشي. فانت وعيت للجزء ده. رحلة التشافي دي من اروع الرحلات اللي الانسان ممكن يمر بيها. انا اترفضت، اتوجعت، اتألمت، اتخذلت، اتهنت، قدمت كتير، ومع ذلك انا بشوف نفسي ضحية. رحلة التعافي وانك بتتشافى من جروحك بتخليك تطلع بره دايرة الضحية وتبقى اسمك مسؤول. فمع الوقت انت توتالي اتغيرت بسبب الرحلة اللي انت بتاخدها دي. فما تفتكرش ان الرحلة دي جايلك بس عشان تتوجع وتتألم وتعيش ضحية. الرحلة دي وجودها انك تحولك لإنسان مختلف تماما. ولازم تبقى واعي ده، ولازم تبقى فاهم الرسالة اللي انت طلعت بيها هي ايه. ودي هتبقى احلى حاجة انت اتعلمتها في حياتك، احلى من الدروس اللي بنتعلمها في الجامعة، واحلى من الدبلومات اللي احنا بناخدها، واحلى من المحاضرات اللي احنا بنحضرها.